في هذا الغنوه انا راح نسافروا مع ال designers للعالم المهرجانات السينمائيه. يلا بسم الله. أول مرة نخدموا مع بعضنا ونتيجة هذه الخدمة خرجت حاجة مليحة. كي شفت التصميم تاعي في ال runway يعني j'étais pas vraiment satisfait parce que علاه le volume جانا بزاف صعيب في الخدمة. غير دخلت la tenue تاعنا انا صراحة فرحت بها، mais dommage كنت حاب نمد plus. Je suis le maire ساعة هنا على بالي بلي لابسه. Sincèrement الموضة اللي شفناها على البوديوم هذه المرة c'est exactement واش كنا خادمين على ال papier، واش كنا راسمين la croquis. عملنا le maximum باش la croquis تاعنا تخرج على ارض الواقع باش تبهر لجنة التحكيم. حسيت واحد ال trac فرحه وخلعه في نفس الوقت. ورد كانت خايفة بزاف parce que elle s'attache beaucoup الخدمة تاعها، بدات paniqua، عينيها بداو يتغرغروا هكا. شديت لها يديا ضويع على يدي وانا غير لحقت باش دير la pose، c'est-à-dire جازت runway، انا بديت نبكي. J'ai commencé à pleurer خاطرش j'étais vraiment très émue كي ما طاح لها والو، قعد هكاك intact et tout. J'avais كنت بزاف خايفة. Designer, waouh, bravo عليكم. Merci. Merci.